السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان كنتواجدوا قرب مدينة الجديدة. الإخوان كاين الإخوان هاد la petite ferme هادي اللي فيها 1000 متر، تبارك الله اللهم بارك، كل شيء مسجل، كل شيء محفظ، كل شيء بالترخيص. الإخوان راه كتباع كلها بالدجاج ديالها، اللهم بارك ما شاء الله. هذا petite ferme الاخوان راه جات على الكودرون، على ال chantier. ال chantier كما كتشوف فيه تبارك الله، الضو راه دخل ليها، الماء كذلك ديال الدولة داخل ليها، البير الاخوان راه فيها، اللهم بارك ما شاء الله. كل دايرة بالصورة الاخوان كاملة. هاد l'espace دايرة فيه دجاج، عندك الباب صغير والباب كبير ديال الطوموبيل، حداك الجيران، حداك كلشي الحمد لله. كتدخل الطوموبيل حتى للدار، اللهم بارك. هاد l'espace هذا مستغل بالشجيرات، كل حاجة منها شوية. عندك الاخوان عندك شي 7 كيلومتر الجديدة تقريبا، شي قسمين ديال المكانة ديال الجديدة. هذه توته، الاخرى اللي جوافه، الليمون، حامض. الحمد لله والشكر لله. الاشجار كاملين داز ليهم goutte à goutte، وحتى هاد ال cyprès هذا اللي وهاد الورد هذا اللي على الجنب ديال الحيط كله بال cyprès، goutte à goutte كامل. تبارك الله. الطابله ديال الدار اللهم بارك، عندها جوج دخلات، الدخلة الاولى من هنا، الدخلة الثانية من جهة اخرى ديال الكوزينة. بالنسبة للبناء كلشي بالترخيص الاخوان، كلشي قانوني اللهم بارك. تبارك الله الرمان كيدير ما شاء الله. بالنسبة للبير الماء موجود الحمد لله، فيه تقريبا شي 64 متر في الغرق. هذه الواجهة ديال الوراء. هذيك فيه واحد الطواليط بالنسبة لل jardinier ولا شي واحد يكون كيخدم لك الجرده على برا، كاين الطواليط على برا. هذه واحد ال chambre تما ديال الديباره، هذه فيها الكوزينة، حيت الكوزينة هي مخرجه على برا. كما قلت لكم الاخوان راه 7 كيلومتر مدينة جديدة. اللي بغى يشوف يتواصل معنا رقم 0673 42 61 91. الله. تبارك الله خدام ديال الارض مجموع زوين. هذاك هو الباب الصغير والباب الكبير منين دخلنا. التراس. بسم الله ندخلوا للدار ان شاء الله الرحمن بحول الله. هذا مطبخ تبارك الله، مطبخ كبير اللهم بارك، كله مسراج من الومنيوم. ها فين شفنا البير قبيلة، البير هو هذاك، واحد ال séjour هنا تبارك الله. طيب هنا وكل هنا اللهم بارك، او خرج ال terrasse، terrasse يدير الانسان دراكيت تبارك الله. فيها جوج صالونات، الصالون الاول نبداو من هنا الدروج ديال السطح، هذا حمام ودوش جزاكم الله. هذا الصالون الاول. ال chambre الاول هو هذا، كما قلت لكم كاملين سراجم الومنيوم بلاصة les placards. ال chambre الثاني كذلك فيه بلاصة les placards. هذا الصالون الاول، الصالون الثاني. تبارك الله 4 ديال الواجهات ما شاء الله. والدار فيها بالكوزينه تقريبا 120 حتى 130 متر اللي فيها واحد دوش اخر، lavabo. نطلعو للسطح. السطح تبارك الله اتساع ما شاء الله. كما قلت لكم الاخوان راه 7 كيلومتر مدينة جديدة، شي قسمين د المكانة جات على ال chantier، مجهزة بالماء والكهرباء والبير. بالنسبة للمدينة الجديدة اللي قريبه لك تقريبا شي كيلومتر ونص حتى لجوج هي هذه. وبالنسبة للثمن الاخوان 98 مليون، 98 مليون غير قابل للنقاش. يلا تحياتي لكم الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.